بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام والأتمان الأكملان على خير خلق الله وآله وصحبه ومن والاه. سائل كريم فاضل يسأل عن طريقة التسبيح كيف تكون. حديث يسيرة بنت ياسر عند أبي داود الترمذي، وهو حديث حسن بمجموع شواهده وطرقه كما قال الشيخ الألباني والشيخ العباد وغير واحد. النبي عليه الصلاة والسلام علمهن أن يعقدن التسبيح. والعقد عند العرب هو قبض الأصبع إلى باطن الكف هكذا هكذا هكذا. وفي رواية بالأنامل، والأنملة هو رأس الأصبع هكذا. يعني أن تقول سبحان الله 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 سبحان الله، أو تقول سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. أما الطريقة المشهورة عند الناس هكذا سبحان الله سبحان الله سبحان الله، هذا خلاف السنة. ويوم من الأيام الشيخ بن عثيمين رأى أحد الطلاب يسبح هكذا، فقال له هذا خلاف السنة، وذكر له يعقد الحديث يسيرة هكذا العقد أو هكذا. ولفظة بيمينه وردت عند أبي داود أيضا عن عبد الله بن عمرو كان يعقد التسبيح، قال ابن قدامة بيمينه. ومنهم من قال لفظة بيمينه غير واردة، ويجوز أن تسبح باليمين أو باليسار، ولكن الأفضل أن يكون التسبيح باليمين، لقول عائشة رضي الله عنها في الصحيح كان النبي يحب التيامن في تنعل وترجل وطهور وشأنه كله. هذا ما تيسر إرادته هي إعداد. انشروا هذه السنة أيها الكرام الفضلاء. صلى الله عليه وسلم وصحبه وسلم. آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.